بلا ريفورم جديده اللي دارتها فرنسا، فلو غارون نقدروا نديروه من خلال فيزا. Étudier à l'étranger. في هذه الحلقه غادي نتحدثوا على لو لوجمون ايتوديون. جميع الطلبه اللي دافعين في كامبوس فرانس كنصيفطوا لي كروس، كنصيفطوا داك الدي اس او، ولكن غالبا ما كيرجع لنا واحد لو روتور يعني ديفافورابل، كيكون عندنا واحد لو ريفو، وهادشي كيزيد بعثر الاوراق ديالنا، وخاصه اننا مقبلين على لي بروسيدور كونسولير. دونك كومون فير بور سو لوجي؟ اللي كيخص يعرف الجميع وخاصة الطلبة اللي غادي يجيو يقراو في فرنسا هو ان اللوجمون ايتوديون ماشي ساهل باش كنلقاوه في فرنسا. علاش؟ لحقاش كيكونوا عندنا واحد العراقيل واللي من بينها كيطلب لنا الكاري واحد لا كوسيون وكتكون نوعا ما غاليه. ثانيا كيطلبوا لنا واحد لو غارون اللي يكون سولفابل، وهذا لو غارون يعني ما كيكونش عندنا، كيكون عندنا لو غارون ديالنا في المغرب، دونك ما نقدروش نجيبوه. ثالثا كيطلبوا لنا واحد جوستيفيكاتيف ديال ريسورس، وحنا غير طلبه يعني ما كاينش عندنا يعني واحد الخدمه باش غادي يكون عندنا لي ريسورس، وهذا هو اللي كيزيد يعرقل يعني لي بروسيدور للطالب، سورتو انه غادي يدفع الفيزا وما كيكونش عنده اللوجمون. شخصيا فاش دفعت الفيزا كنت درت واحد لا ريزيرفاسيون دوتيل، درتها يعني في داك لو ليو فين تقبلت، كانت في ايفرو، وهاد لا ريزيرفاسيون كانت فيها جوج نتاع السيمانات، ورفقت لها واحد لا ليتر اكسبليكاتيف درت فيها كوم كوا اون فوا غادي نوصل لفرنسا فغادي ندير لا فيناليزاسيون دو لانسكريبسيون يعني في ليكول فين تقبلت، وكذلك غادي نبدا لي بروسيدور باش غادي نقلب على لو لوجمون ديالي ونسكن. وهاد يعني هاد لي ميثود، هاد لا ميثود هذه فهي مقبوله من طرف القنصليه وجاري بها العمل. ما كاينلاش نخافوا، غادي في هذا الفيديو نتطرقوا يعني الطرق اللي يقدر ليتوديون يعني ياخذ بها اللوجمون. كاين لو كروس، ولكن كيف ما كنعرفوا دائما ما كيدير لنا واحد لو ريفو، وكاين كذلك لي ريزيدونس يعني هاد لي ريزيدونس نتاع لي غروند زيكول اي ديتابليسمون بريفي، فهما خاصه بالنسبه للطلبه اللي دافعين لي زيكول بريفي راه كيكون عندهم واحد لي ريزيدونس نتاعهم، دونك غير كونتاكتيوهم ويكون خير. كاين كذلك لا كولوكاسيون اللي كنديروا واحد لو بارطاج يعني مع واحد ان اوتر ايتوديون. كاينين كذلك لي ريزيدونس ايتوديونت بريفي، وهادو دي سوسيتي بريفي هما اللي كيديروا هاد لي ريزيدونس كيكونوا دايرينهم غير للطلبه. وكيبقى الاختيار الاخير واللي هو يعني لا لوكاسيون شي لي بارتيكولي، يعني كتمشي عند شي واحد عنده دار ولا عنده ان ابارتمون وكيكريه لك. فغادي نبداو مع لا كولوكاسيون، وغادي نتحدثوا يعني على شنو هي لا كولوكاسيون، كيفاش نقدروا ناخذوا هاد لا كولوكاسيون هذه. اللي كيخص يعرف الجميع هو لا كولوكاسيون كتعني لو بارطاج نتاع لو لوجمون، يعني كيكون واحد لو بارطاج ديال هاد لو ستوديو، يعني كنبارطاجيو مثلا الحمام الكوزينه، يعني كنبارطاجيو يعني جميع الاشياء اللي كاينين في هاد اللوجمون. وهو بالنسبه للطلبه يعني رخيص، يعني ماشي غالي، لحقاش كيكون واحد يعني اللوي كيكون مقسوم على العدد نتاع هذوك لي كولوكاتير. كاينين لي ريزيدونس نتاع لي غروند زيكول و لي زيتابليسمون بريفي، وهادشي كيهم كما قلنا لي زونيفرسيتي ولا لي زيكول يعني بريفي. ف ليكول سوبيريور كتدير واحد اللوجمون ولا واحد لا ريزيدونس، وهنايا الطالب كيخصو يعني يتواصل مع ليكول ديالو باش يسولها واش عندهم اون ريزيدونس، وهكا يقدروا يعطيوه واحد لا شومبر ويريزيرفيوها له، ويقدر يعني يرفقوا الدوسي فيزا نتاعو. واللي كيخص يعرف الجميع هو انه لا بلوبار ديال لي زيكول بريفي اللي كاينين في فرنسا فكيوفروا واحد لو لوجمون لي زيتوديون انترناسيونال، يعني لي زيتوديون اللي ماشي يعني ساكنين في فرنسا ديجا، يعني اللي جايين من بلدان خارجيه. وهاد لي ريزيدونس كيكونوا بروبر ونقيين بزاف. دونك يعني نيزيتي با ا كونتاكتي لي زيكول اللي تقبلتوا فيهم، سورتو لي زيكول بريفي. غادي نشوفوا دابا لي ريزيدونس يعني étudiantes privées، وهادو كما قلنا دي سوسيتي بريفي هما اللي دايرينهم في جميع يعني المدن الفرنسيه.
هو يعني هما هاد لي ريزيدونس مزيانين وكبار وكاينين يعني في جميع المدن كيف ما قلنا. يعني عندهم واحد لو نيفو كونفور يعني عالي جدا، نقيين، دايرين فيهم يعني واحد لافاجري دائما كيجيو يديروا فيها الميناج، يعني كاين واحد الكافيتيريا دودون يعني باش الناس تواصل، الويفي ولا انترنت يعني ما كتخلصش عليه لحقاش داك لو بري نتاعو انكلو يعني في لو لويي، ولكن لو لويي كيبقى يعني غالي وكتبقى يعني غاليه بالنسبه للطالب اللي ما كيكونش عنده لي ريسورس. وفي الاخر يعني كيكون عندنا يعني لا لوكاسيون دون لو سيكتور بريفي. وهاد لا لوكاسيون دون لو سيكتور بريفي فليتيديون كيدخل في واحد لو كونتاكت يعني ديريكت مع لو بارتيكولير، يعني مع داك الشخص اللي كيعرض يعني الشقه ديالو ولا داك لا شومبر ديالو للكراء. فهنايا فهاد الكونتاكت هذا كيكون عليه يعني واحد الفائده، فالطالب يقدر ينيغوسي مثلا لو بري ديال لو لويي، يقدر يتفاهم مع داك لو بارتيكولير، يقول له راه انا ايتيديون ما عنديش لي ريسورس، يقدر يعني يدير معاه مزيان. يعني وبعض المرات ما كيطلبوش لينا يعني واحد لو غارون، وكيكون عندك واحد اللوجمون ديالك يعني خاص بوحدك ما كتكونش كولوكاسيون ولا شي حاجه. غير شنو هو بعض الخطرات كيطلبوا واحد لا كوسيون لحقاش غالبيه الطلبه اللي دازو بلي بارتيكولير فكاينين شي وحدين كيهرسوا مثلا كيديروا دي دوماج يعني في داك لا شومبر ولا في ديك لو ستوديو وكيمشيو ملا ما كيخلصوا. وهاد لو كونتاكت تقدروا ديروه في لو كافيز ولا في لو بون كوين، وهاد الطرق هادو غادي نوضحهم لكم يعني بشكل يعني ديتايي في فيديو ان شاء الله اللي جايين. dans presque tous les cas le particulier ou là les autres organismes يعني soit مثلا donc les résidences ou les résidences كاين les agences immobilières حتى هما فكيطلبوا لنا دي فوا لو غارون، كيطلبوا لنا لا كوسيون، كيطلبوا لنا كذلك جوستيفيكاتيف ديال لي ريسورس. وبالنسبه لينا حنايا فما كنقدروش يعني اننا نجوستيفيو يعني هذا الشيء هذا، ولكن بلا ريفورم جديده اللي دارتها فرنسا فلو غارون نقدروا نديروه من خلال فيزال، وهذه واحد لا بروسيدور اللي هي جديده فكتضمن لذاك الكاري واحد لو رومبورسمون اللي كتعطيه له ليتا. دونك يمكن لينا ناخذوا هاد لاتيستاسيون نعطيوها داك الكاري ديالنا ويعطينا يعني داك المنزل ولا ديك الشقه باش نكريوها. للمزيد من المعلومات ما تنساوش تطرحوا علينا الاسئله ديالكم في لي كومونتير، ودعمونا بلايك وسبسكرايب، وان شاء الله القادم افضل.